سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا في احسن الاحوال. لاول مرة يدخل la chaîne ديالي ما ينساش يدير abonner باش يوصلوا اي جديد، وما تنساونيش ب les commentaires والدعم ديالكم بطبيعة الحال. يلا نبدا معكم la commande بطبيعة الحال نتاع SHEIN. وصلتني la commande وجيت نبارطاجيها معكم. غنبدا معكم بالكسيوات ديال الوليدات الصغار، حيت دابا العيد راه زعما رمضان اللي راه على الابواب، ماشي العيد غير. وشنو هي كتكومونديو على زعما تعطيو الوقت la commande باش تجي على خاطرها، ما تزيروش مع الوقت ديال la commande. البنات كومونداو شي حويجات للعيد لبنياتهم، ووصلتني la commande وجيت نبارطاجيها معكم باش تشوفوا les articles ديالها كيفاش دايرين. غنبدا معكم بعدا بالبينوارات. كاين هذا ال peignoir هذا، غنشوف هذا وقيله ديال 4 سنين، la taille 4 سنين. غنوريه لكم، شوفوا بعدا ال tissu ديالو كي داير، واعر رطب وزوين ال qualité ديالو. وها هو الشكل ديالو، تنحط لكم التصويره ديالو هنايا باش تشوفوه اللبسه كيفاش داير، وكيجي معاه الحزام ديالو. ها هو الحزام ديالو، نفس الثوب ديال ال peignoir. والثمن ما عقلتش، المهم غادي نحط لكم le lien في صندوق الوصف وتشوفوا نتوما الاثمنه شحال دايرين. دابا ندوزو l'article الزوج، حتى هو peignoir، حتى هذا 4 سنين، وقيله الاخر 5 سنين، حيت جبت جوج ديال البينوارات، واحد 4 سنين وواحد 5 سنين. Alors هذاك اللي وريت لكم الاول 5 سنين وهذا 4 سنين. حيتاش مكتوبين فيهم les tailles 110 100 هادي، ما كنعرفش les tailles انا هكا. هذا مكتوبة فيه 4 سنين هنايا غتشوفوها، وها هو الشكل ديالو. هذا تاع اللي كيلبس 4 سنين كيلبس هاد قد هكا زعما. شوفوا qualité ديالو، الثوب ديالو واعر رطب شي زويون. الشكل ديالو كي داير ومقطم سخون غليظ زعما ديال الشتا. نبقاو في اطار الوليدات الصغار. Déjà هاد la commande هادي فيها غير الكسيوات نتاع الوليدات الصغار. حتى la commande الجاية ان شاء الله نبارطاجي معكم كسيوات المهم كبيرة بحال هكا قدي انا ولا صنادل الصيفان. كاين بزاف ديال الحوايج مخلطين في la commande الجاية ان شاء الله. كاينه هاد ال tenue هذا يمكن ديال العام 6 شهور 9 شهور. هاي مكتوبة هنايا، ها هي هنايا 6 شهور 9 شهور. كاين هكا التريكو وكاين السروال ديالو، ها الشكل ديالو كي داير. فيه هنايا واحد البوندا كتجمع له رجلين، ماشي عراض رجلين. وها هو الشكل ديالو، هذا جاي صيفي تاع الصيف. هاد الكسيوه الثمن والله ما بقيت عاقلة على الاثمنه. Déjà هاد la commande تعطلات لي شي شوية، ما جاتش زعما في الساعة، بقيتش عاقلة على الاثمنه شحال كانوا، ولكن كانوا promotion هاد الكسوات هادو. كاينه هاد الكسيوه هادي حمقاتني، واعرة خطيرة، عجبتني بزاف بزاف. انا نحلها ونرجع معكم حيتاش فيها الميكا غادي تصدعكم شي شوية. شوفوا كيفاش دايرة، ركزوا لي على les détails ديالها واعرين. شوفوا كيفاش دايرة، فيها هاد البابيون هنايا، اليدين ديال la chemise طويلة، والسروال ديالهم la طوال، وفيه كاينين هاد اللعيبات هادو في الرجلين، نفس الثوب ديال la chemise كاينين هادو في الرجلين. وهنايا هادو كيتسدوا فيهم هاد اللعيبات ديال السطايف، بحال الا هادي تجيه كبير واسعة كتصغروا في الاخرى. وهنايا فيه الصدفة فاش كيتسد. المهم ركزوا لي على les détails ديال هاد السروال واعر حمقني. هاد الكسوة كاملة فنه، هادي ديال العيد ان شاء الله. شوف كي دايرة فنه، عجباتني بزاف. دابا ساليت الكسيوات ديال الوليدات، دابا ندوزو للبنيتات. هنا انا نبدا معاكم بهاد الكسيوه، حتى هادي زوينة الشكل ديالها، جاية صيفية بصح هادي ماشي ديال الشتا. شوفوا كيفاش دايرة هادي، فاش نحط لكم التصويره تشوفوا الكسوة كاملة. فيها هكا هاد la chemise الفوق وفيها واحد la jupe، شوفوا كي دايرة، شوفوا la jupe كي دايرة فنه. هادي la taille ديال 6 سنين، بنيته عندها 6 سنين. شوفوا قداش حتى الثوب ديالها واعر. Déjà SHEIN ما لقيتش مشكل معاهم في ال qualité ديالهم، زينة. قليل فاش كطيحوا في شي article زعما ال qualité ديالو ناقصه ولا فيه شي défaut ولا شي حاجة. قليل فاش كتلقاوها. الاغلبية ديال الحوايج ديالهم انايا ما عنديش مشكل في الثوب، في المهم les tailles كتختاروا نفس la taille اللي اختاريتوها هي اللي كتجيكم، زعما كتعبروا كيكونوا حاطين لكم تما العبار، كتعبروا نفس la taille اللي جبتوها كتجيكم في زعما في اللبس. غندوز معكم l'article الزاوج البنيتات. كاينه هاد اللباس هذا صدق واعر، هذا سخون وشوفوا راه غليظ الثوب ديالو صدق واعر. هذا ديال البنيته عندها 7 سنين، نرجعها هكا باش يبان لكم. شوفوا كي داير، والثوب ديالو فن عجبني بزاف، فيه اليدين هكا مجموعين. وفاش نحط لكم التصويره غادي تشوفوا البنيتات لابسينه في اللبسه ديالو كيفاش دايرة. شوفوا الديكور ديال ال col فيه هاد الصدايف هادو، ما فيهش صحاب لي فيه صحاب لي فيه الحزام، زعما ما فيهش، هكا كيتلبس وكيجي لتحت كلوش وفيه هاد les plis هادو. المهم واعر ومن الظهر جاي simple. غنخلي لكم le lien ديالو اللي عجباته زعما الكسوة يكوموندي بحالها. راني كندوز les commandes للناس اللي بغى شي حاجة يخلي لي في les commentaires message ونتواصل انا وياه. غندوزو لهاد الكسيوه حتى هي تقريبا نفس style ديال هاد ال rose اللي وريت لكم دابا، ولكن هذه فيها la jupe وفيها واحد اللعيبة الفوق. شوفوا نفس الثوب ديال هذيك ال rose، عفوا فيها هاد la jupe بحال هكا وفيها هاد التويشيه ديالها. شوف كيفاش دايرة les détails ديالها، ال finition، شوفوا كيفاش الخياطة. المهم واعرة، 7 سنين حتى هادي نفس الاخر الصدايف والجيبه ديالها. هذا اخر article غادي نبارطاجيه معكم. هذا زوين، هاد la robe هذا تاع les princesses تاع البنيتات، هذه عندها واقيلا 12 عام، نشوف 150، البنيته عندها 12 عام يمكن ولا 13 عام. شوفوا اللباس كيفاش داير واعر، عجبني بزاف حتى هذا. والثوب ديالو قطيفة رطبه، وشوفوا شكل اليدين ديالو مجموعين، فيه ال bleu marine هكا، فيه هذا ال brillant هذا. المهم ها هو الشكل ديالو، الظهر حتى هو simple. غنحط لكم التصويره تشوفوه كيفاش داير، وكيجي مع هذا الحزام هذا. C'est bon، هنا وصلت لنهاية الفيديو. نتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، ما تبخلوش عليا ب les commentaires. حتى la commande جاية ان شاء الله نبارطاجي معكم شي حاجة جديدة وزوينه.